بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد. معانا ريكس الجميل في دورية حراسة ليلية. الحمد لله رب العالمين، ومنع العرس يعني نهائيا من على السطح. النهاردة الفيديو ده جميل جدا. الفيديو ده زي ما انتم بتحبوا فيه صغار البط، وبكرر شكري لكل السادة متابعين القناة اللي كتبوا لي تعليقات جميلة جدا ساعدتني في تربية هذا النوع من الطيور. وكمان معانا اخويا بسام من السعوديه اللي هيقدم لنا فكره جديده مبتكره لعلف وسقايه الدواجن. يلا بينا مع بعض نشوف البط الصغير ونشوف الافكار الجديده المبتكره، ويلا نبدا الفيديو. ماشي. عشان خايفين عليها من العرس. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يستر، ربنا يستر، ربنا يستر. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب خروج حتى على الاقل هتبقى تدفى. وهنا دافع عليه يا عيني. الله يا نونو. وأمن لا امان ودافع. ولا عرس بقى ولا وجع دماغ. شوف المعلمين اللي نايمين في القش دول مبسوطين فرحانين. يلا لا الكتاكيت ده هتزهقك. لا ده انا هظبط لهم كل حاجه، بس تعرف عيالها فين؟ انا خايفه اسيبهم بسبب البلاوي ده هم. لا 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 مرة فين العلف وادي الميه. بسم الله ما شاء الله عليك. اللهم صل على النبي. هجيب بس الميه اهو. لا ارمي لها القشر البيضة من عشتها، هي مش عارفه تطلعها، مزهقه عيالها. مبسوطه؟ عايزه اكل كمان. لا المكان هنا دافي جامد، هنا احسن من فوق ياما. بسم الله ما شاء الله. ده اول انتاج البط السوداني بتاعنا. الحمد لله رب العالمين، ربنا اكرمنا النهارده ومعظم البيض فرخ. انا اعتقد ان البيض اللي فاضل ده فاضي. بدأت تمشي تطلع، واولادها يا جماله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. قلت لهم تعالوا ورايا. قلت لهم تعالوا ورايا. شايفه يا ماما بتندى عليهم ازاي؟ الله، قلت لهم يلا. قلت لهم يلا يلا. استنى شوف ابعد بقى انت عشان هي مقلقه منك. ده ندهة. لا ده فرحان. شوف هي فرحت بالدفء. لا هنا دفى، حست ان هنا دفى فقامت من عليهم، اطمنت عليهم هنا. عايزه تطلع القشر من عندهم على فكره. استنى انا عارفه اطلع القشر. تعالي. هي زهقانه من القشر. تكون هنا يا ناس، يا نهار ابيض. الله على الحلاوه، شوفي لي الجمال. الله ادي تقول لك صورة، سيبيني، تقول لك سيبيني. ادي لها صورة. لا بدأ صلاة النبي. بسم الله ما شاء الله. لا وعارفه ماما. لا وماما فرحانة. عارفه ماما تمشي ورا ماما وجبت كميلة. الله على العسل، سبحانك يا رب. استنى التانيين استنى. رخيص. الحق ده هي اشارات بتفهمها لهم متعلمة. سبحان الله. زي بتقول لهم يلا اتحركوا. يلا
استنى. رجعي بيته، رجعي بيته. أنا مش عارفة تطلعي بطوطة. تعالي يا بطوطة. تعالي يا أختي كبيرة. إيه العسل ده؟ انا عايز افحص البيض ده يا ام عبد الرحمن. مش عارفة البيض ده، حاسة إن هو بايظ. هاتهولي كده جنب الكشاف. مش عارف. شكله ميت يابا. طب سيبيه هنسيبه يوم، هنسيبه لا يوم. ميت، ميت فعلا. هنسيبه يوم، هنسيبه. طب تعالى شوف دي كده. انا مش أنا شايف. أشوفها من عندي قال. انا ما شايفاها اعرفش من انا عندي. افحصها. ودي فاضية خالص. دي فاضيه، انت تقدري تكشفيها، شايفاها. انا ما اقدرش انا اكشف. أنا شايفاها من الناحية اللي ورا. وده برضو بايظ. ماشي. اللي بعده. لا قرب لي النور. ودي فاضية. ودي بايظة. انا شايفها مليان. بايظة ميتة. ميته. هنكسرهم طب قدامهم. انا هقول لك على حاجه، حطيهم النهارده عشان اخسروا حاجه. بايظين انا هثبت لك انهم بايظين. هتثبتي لهم بايظين؟ هتثبتي قدام بايظين قدام ريكس بقى. لا بلاش ريكس. بلاش ريكس. يبقوا مزارع الدود. يلا بينا. اطلعهم الصندوق بتاعهم ولا اخليهم؟ مش عارف. لا طلعهم عشان يمشوا رمون بقى. عشان يقدروا يمشوا وراهم. طب استنى. وهي هتاخدهم في حضنها في وسط القش بقى. طب انا هحط لهم قشهم ده. بقشهم بحالهم كده. ايوه كده يا ولاد. ايوه. بس كده. بس كده. بس كده. يلا بينا. يلا هما بقى مشوا ورا ماما. استنى ماما راحت. ايوه. ايوه. يا فرحانه بهم كده. اللهم صل على النبي. ما شاء الله. لا ده بتاكل يا خلاص. طب استنى بقى انا عايزه اجرب حاجه. لا مش النهارده. لسه ادي اللي البطه الكبيره كده. هتضربني. لا تضرب. لا خلاص. طب يلا بينا عشان قلقانه مننا خالص. لا خلاص نسيبهم بقى. ايوه يلا. تعالوا نشوفوا البيض ده. يلا بينا نشوف البيض. لا بايظ فزت. ماشي. ودي كمان فزت. ودي فاضيه خالص. فاضيه خالص. بس كله فاضي بقى. كله فاضي. كل الباقي يعني فاضي. دول فاضيين. دول فاضيين. نصيب ريكس. انا خايفه اعطلهم من اللبس لا يكونوا مصممين. طب بعيد بقى عن بعض شويه عشان الدود يعرف ياكله. طبعا الدود هيخلص على كل الكلام ده يا جماعه. فاضيه خالص. فرش. الدود هيخلص على كل الكلام. فاسده. سبب ان البيض فاضي هو ان ذكر البط لسه صغير في السن، فاحنا هنسيبوه، مش هنخلصوا من الذكر ده، الذكر ممتاز جدا الحمد لله. يعني احنا كفايه اللي طلع لنا دول كفايه قوي يعني ما شاء الله. والتانيين باذن الله. ربنا يبارك فيهم بس. باذن الله. ودلوقتي مع فكره اخونا بسام من السعوديه. استاذ باسم، شوف على العموم هذه هي السقايه، قيمتها حوالي عندنا 5 ريال سعودي، طبعا يعني ممكن 2 دولار 2 دولار ونص قيمتها. فكرتها تخرم لها هنا ب10 ملي ريشه، وهذه لها فيها هنا ربله او جلده مطاطيه، وفي هذه اللي هي تكون من الداخل. طبعا هذه علبه فشار ذره. الفتحه هذه خرمت لها فتحه بالنار كذا صغيره. الآن أدخل هذه من الفتحة وأدخل هذه من الداخل وأربطها، وصلى الله وبارك. كذا تكون سقايتنا الصغيرة هذه جاهزة. طبعا هذا نموذج مصغر، اللي عند الدجاج هناك صورتها لك قبل هي بشكل أكبر في جالون أكبر. طيب الآن عندنا الغطاء هذا، بس آخر حاجة نخرم خرم بسيط صغير للغطاء، بحيث إنه عشان ينزل الموية يدخل هنا هواء، عشان ما يكون في ضغط يمنع.
بعد ما عبيناها مويه، هذه المويه هنا لنفترض ان المويه خلصت، تمتلي الى ان توصل للحد حقها وتوقف. ننزل المويه، شوف مره ثانيه تبدا تمتلي. هذه يا أستاذ باسم، هذه ماسورة السباكة اللي يعملوا منها العماير، تستخدم في العماير. هذه جبتها ووضعت لها فوق هنا الغطاء، هذا أيضا في محلات السباكة. هذا العلف. كل ما تأكل الدجاجة يا أستاذ باسم يبدأ ينزل لها علف جديد، تأكل من هنا وينزل علف جديد. طبعا هذه تقريبا 1.20 متر، هذه 1.20 متر تكفيهم تقريبا شهر كامل، أو إلى يعني أنا هذا الدجاج اللي عندي حوالي 15 دجاجة، تكفيهم تقريبا شهر كامل، شهر كامل 3 أسابيع ونص. طبعا نسيت أقول لك مثبتة في جدار بالحدايد، هذه أيضا برضو في محلات السباكة. هذه الحديدة خرمين في الجدار وتثبت. طبعا علشان الأمطار وعوامل الرياح والطقس، عشان ما تعدم الحب، في عندنا الغطاء هذا محكم الغلق ومزود بجلدة هنا في هذا المكان. وضعت لها تحت سدة اسمها أو قفل اللي هو في نهاية الماسورة، وهذا حرف اليو. هذا حرف اليو أيضا يستخدم في السباكة. طبعا تيجي الدجاجة هنا في هذا المكان، لنفترض أن الدجاجة أخذت وأكلت، كذلك كل ما تبدأ تأكل الدجاجة عندنا هذا كله هنا مليان علف. يعني يا أستاذ باسم كذا أنا حتى لو أغيب عنهم أسبوع، أسبوعين، 3 أسابيع، أنا مطمن تماما إنه الدجاج حقي موجود عنده الماء وموجود عنده العلف. مهمتي إيش؟ إني أجي أجمع البيض. شوف الآن جات بيضة، وأنا أصور قبل شوية جات بيضة، هذه أثناء التصوير وأنا أصور لك جات بيضة. طبعا هذا بفضل شيء عندك انك تطلع كل يوم تحط اكل ومويه، اكل ومويه، اكل ومويه، وبعض الاوقات تنسى، بعض الاوقات والله العظيم انا كنت استخدم النظام القديم اني احط لهم حوض مويه. في اول ساعه يجي مثلا دجاجه تطلع عليها وتطيح المويه كلها، تنكب المويه على الارض، يقعدون يوم كامل بدون مويه الى اليوم الثاني. وزي ما تعرف هذه ارواح. زي ما انتم تعودتوا دايما اللايك والاشتراك في القناه وزيارة قناتنا الثانية يوفر في بداية أنواع الثلاثة الخاصة بخلف الكواليس والفيديوهات الظريفة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.